السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكلم الناس باللغة العربية في القرآن والحديث كثير، أما أنا الفقير لا أستطيع، ما عندي علم فيهما. لذلك في هذه الفرصة أنا أريد أن أتكلم باللغة العربية طبعا، لكن في شيء آخر. كما ترون عندنا الصورة في محطة الأطوار من سبيكة الحديد. في هذه محطة الأطوار عندنا X والواي. الإكس نبدأ من الصفر إلى 6.7%. هذا X يعني التكوين من الكربون. وأما هذا Y هذه يعني درجة الحرارة، نبدأ من 400 إلى 1600. إن شاء الله من هذه الصورة، من هذه محطة الأطوار، إذا سئلنا مثلا ما الفرق بين الحديد والصلب، إن شاء الله سوف عندنا جواب. لكن قبل هذا إن شاء الله سوف نتكلم ونبحث يعني بالبطاء شيئا فشيئا، نقطة بنقطة. يمكن نحن نسمع من قبل يعني في حديد وصلب يعني عندهما يعني الفيز، يعني فيز أرسنايد، فيريد، سيمنتايد وما أشبه من ذلك. لكن السؤال في أي درجة الحرارة وجدنا يعني أرسنايد، في أي درجة الحرارة وجدنا فيريد، في أي تكوين وجدنا فيرليت وسيمنتايد. لذلك هذه محطة الأطوار مهمة جدا، وهذه محطة الأطوار يعني مشهورة في طلاب الذي يدرسون يعني طبعا في هندسة المواد أو هندسة الميكانيكا. إن شاء الله نبدأ بالنقطة الأولى. وفي زاوية اليسرى العليا هذه صورة المقابرة من هذه النقطة. إذن النقطة الأولى تسمى نقطة بيرتكتيك. ما هي نقطة بيرتكتيك؟ النقطة بيرتكتيك نقطة التي فيها تغير من ليكويد مع صالد تغير إلى صالد ثاني. بنسبة هذا تغير سوف يعني تغير دلتا فيز، يعني في هذه فيز دلتا، وليكويد إلى فيز جاما. الجاما هي عنده يعني اسم آخر، اسمه يعني أرسنايد. إذا نقول هذا جاما، وطبعا نحن نعرف هذا جاما، هذا أرسنايد. الجاما أرسنايد، هذا نقطة الأولى في هذه محطة الأطوار. وثم النقطة الثانية أين هي؟ النقطة الثانية يعني في تكوين في 4.3%، وتسمى هذه نقطة يوتكتيك. السؤال ما هو يعني التغير يعني في هذه النقطة؟ تغير في هذه النقطة يعني تغير ليكويد إلى صالدين، يعني من الليكويد يعني يكون صالد أول وصالد ثاني. بنسبة هذا التغير يعني تغير ليكويد إلى جاما وفيريكربايد. وبالخصوص لفيريكربايد لديه اسم آخر اسمه سيمنتايد. إذن في نقطة يوتكتيك تغير ليكويد إلى أرسنايد وسيمنتايد. هذه النقطة الثانية في هذه محطة الأطوار. ونمشي إلى النقطة الثالثة. النقطة الثالثة يعني موجود يعني في تكوين 0.76%. تسمى هذه نقطة يوتكتويد. إذن يعني عندنا بيريتكتيك، يوتكتيك ويوتكتويد. في يوتكتويد السؤال يعني هل هنا يعني موجود التغير مثل بيريتكتيك ويوتكتيك؟ نعم، لكن مختلف. في هذه نقطة يوتكتويد موجود يعني التغير من صالد أول إلى صالدين، يعني إلى صالد ثاني وصالد ثالث.
بالنسبة لهذا التغير سوف تغير أوستنايت إلى ألفا وسيمنتايت. وبالخصوص للألفا يعني لديه اسم آخر يعني فريد. إذا نقول في نقطة يوتكتويد تغير أوستنايت إلى فريد وسيمنتايت. هذا نقطة الثالثة في مخطط الأطوار سبيكة الحديد. إذا نرسم مثلا يعني خطا من هذه النقطة إلى X، ونرسم أيضا في هذه النقطة يعني في التكوين 2.14% كربون، سوف عندنا تكوينين. التكوين الأول يعني فيها تكوين من 0 إلى 0.76% كربون، يسمى هذا التكوين هيبويوتكتويد. وكيف يعني التكوين الكربون التي فيها كربون من 0.76 حتى 2.17%، يسمى هذا تكوين هيبويوتكتويد. إذا الآن عندنا تكوينين في تكوين من 0 إلى 2.14% كربون. السؤال الآن إذا ما هذا يعني ما وجدنا في هذا التكوين من 2% حتى 7% مثلا. ما هذا يعني ما هو تكوين التكوين في كربون، التكوين في 2% حتى 7% كربون اسمه التكوين الحديد الزهر كاست ايرون. إذا من هذا مخطط الأطوار عندنا شيء جديد، علم جديد. الجواب لما كنا سئلنا ما الفرق بين الحديد والصلب، إذا عندنا جواب الفرق بين الحديد والصلب هي كربون. إذا سبيكة فيها كربون أقل من 2% كربون تسمى هذه السبيكة سبيكة صلب. إذا سبيكة فيها كربون أكثر من 2% كربون تسمى هذه السبيكة سبيكة الحديد، يعني الحديد الزهر كاست ايرون. إذا إن شاء الله عندنا شيء جديد، الجواب من سؤال ما الفرق بين الحديد والصلب. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله.